سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا الربعين تاع أما، 40 يوم اللي توفات، درنا عليها في رمضان، تلمينا عند دار خويا الصغير ودرنا ليلة احنا العائلة، ولادها ولاد ولادها، ولاد وبناتها وولاد بناتها، وخالتي وولاد خالتي، ودرنا رانا عند الصغير. احنا هما زوج خاوة وحنا ثلاث بنات، رانا عند الصغير، هما خاوة من الساميين. رانا عند الصغير، قال لي ديري لنا قلب اللوز. خويا الصغير قال لي ديري لنا قلب اللوز، قلت له خلاص الصباح ندير قلب اللوز تاع ليه ليه. درت 6 سميد نتاع التشيشه تاع القلب اللوز 6، ودرت 4 سكر، واحد زيت وواحد لبن وواحد ماء وما زهر، وخلطتهم ودرت 3 للشربات ومعاهم 6 نتاع ماء، غلاو 5 دقائق وسكرت عليهم. والصنيوه 30 على 40، راني درت واحد اللبن، واحد زيت وواحد ماء وما زهر. وكي خص التشيشه كي عاد تشرب زدت لها شويه، درت قرصة ملح وراني نخلط في هذا المقادير. اللي يشوف وليد خويا الصغير، هذا الصغير هذا راه يدور كالنحله وما نعرفش يهدر، ما نعرفلوش كاع كيف يهدر، هما يترجموا لي، نسا خاوتي معايا يترجموا لي، مرت الكبير ومرت الصغير. امو واش راه يقول، تقول لي واش راه يقول، واش راه يقول. راني خلطت هذا، راني زدت شوية خاطر علاش شربت لي التشيشه تشرب. درت التشيشه، درت شوية لبن وشوية نتاع كي خصتني شوية فيها واني خلطت كامل هذوك المقادير اللي درتهم. هذا قلب اللوز تاع ليه ليه يتكل في نهار وفيه اللبن يتكل في نهار. درت النص، هاي مرت خويا الكبير معايا، هاي درت النص، قلت له خلو النص، قال لك خويا الصغير قالنا ديروا له الحشوه من داخل فيه الكاوكاو، جبدنا الكاوكاو قالنا ديروا فيه الحشوه. الصنيوه فيها 30 على 40. شوفوا راه كي النحلة يدور عليا وليد خويا الصغير. حنا الصباح رانا نديرو نسا خاوتي في زوج، مرت الكبير ومرت الصغير، رانا عند الصغير، هما خاوهم حدا بعضهم بعض، يسكنوا حدا بعضهم. ربي يهنيهم ويغنيهم وربي يحفظهم ويرحم الأم تاعهم إن شاء الله. راني درت الكاوكاو وراني نكمل في التشيشة من فوق. دوك نعطيها للمرت الكبير تكملها وديرها في الكوشة طيب، نعطيها لها تكملها. راني نصف اللحم حلو، حنايا اللحم حلو هذا نسموه اللحم حلو، لازم نديروا له شوية تاع اللحم، البرقوقه والزبيب كاع عبار بعبار. هيا دوك نعطيهم للمرت الصغير هي اللي تقليهم وتمرق اللحم يطيب غير بشوية شوية وتنحو، ومن بعدها نديروا الفواكه الجافه هذيك. كي يطيب اللحم من بعده ما يبسلناش، كي نديروا السكر ما يبسلناش، كي يعود قريب يطيب نرمو كلش. هاي تقلي مرت الصغير، هاي تقلي، هذه دار مرت، هذه ما دار الصغير هذه. هاي تقلي في اللحم وتمرق فيها، هاي مرقتو وقلت لها خليه يطيب شوية كيما مضارين نطيبو. هاي طيب فيه هي مرت الصغير طيب فيه. انا راني جبت ليا السميد وجبت ليا الفرينة ومرت الكبير راها واقفة عليا. حنا رانا الصباح بدينا حنايا، ومن بعدين الشيرات كي تسرحوا من الخدمة يجوا ثاني يخدموا، بنتي انايا وبنت بنت الكبير وبنت اختي واختي هذوك كاع يجوا. انا السميد هذا راني درت 16 خبزه، خرجت لي 16 خبزه هذه. قلت لمرت الكبير، قلت لها انايا انا نبدا انا الاولى نخدم العجنه تاعي ومن بعدها خدمي، كي طيبي لي انا الخبز تاعي رجعي انتيا ديري الخبز تاعك. ها هي مقابلتني وهي ترد، هي تعاون فيا. شوفوا كي النحلة راه وليد خويا الصغير كي النحلة. انا ندير كامل، ندير الملح، الزرارع، الخميره، ندير كامل الحوايج في الخبز، نعجن هكذا انايا. هاي ترمي لي في الماء مرت الكبير، قلت لها رمي لي خاطر على العجنه كبيرة، راني دايرة في جفنه وراني نخدم فوق الميته، مش راني فوق ال potager. دوكا نرون هذا الخبز، العجنه هذه نرونها ونخليها شوية ترتاح ونرجع ليها ندلكها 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 ومن بعدين نرجع نخبزها. نرونها ونخليها كامل، ومن بعدها نروح ندور على كاش حاجة اخرى، ومن بعدين نرجع لها ندلك فيها، ندلكها بشوية. قلت لها كي نكمل ونخبز هذه انايا باه ما تخمرناش الخبز ويخسرن، كي يخمر يخسر الخبز. راني نخليها، نغطيها ونخليها مرة مرة ونرجع ليها. هيا دوكا نرجع نصب الشوربة. اني دلكتها وراني نخبز. شوفوا البنات الخبز هذا جا مفشفش. هاي مرت الكبير تشد لي الميده، احنا الخبز نديرو فوق الميده ما يخسرش. هاي تشد لي هي في الميده وانا راني نقرص ونخبز ونحط. قلت لها نخبز لك. شوفوا 4 6 7 7 قعدوا 9 خبز من العجنه اللي درتها. قلت لها هذو يتخمروا طيبيهم، ومن بعدين نكمل لك الكامل الاخرين، ومن بعد رجعي عجني انتيا ثاني باه ما تخسرناش الخبز. درت هي 12 ولا 14 وانا درت 16 خبزه. شوفوا البنات تلمينا حنايا في ذيك الليلة، كما عارفين هذه الفدوه حنا يديروها يتفكروها، تقول لك أم الله يرحمها هذه، يقول لك افديه الميت على 40 يوم افديه. حنايا الشربه نديروها بالخضره وطوماطيش الخضراء، ونديرهم في الغشوه ولا في الرحاوه تاع الخضرة، خاطر عليها الخضرة ما يحبوش الدراري يشوفوها في الشربه. نديرو التشيشه تاع المرمز حنايا، جواوات الفلفل، القرعة زروديه، البصل، الفلفل الحلو، البصل نزودوا لها البصل شوية، الحمص، حمص القرفه، راس الحانوت، حمار، لا الكمون اللي ما نديروهش في الشربه حنايا، كامل التوابل لا الكمون. طوماطيش راني درت الباطه هذه، ومن بعدها نزيد خضرة عليه قزار ما تجيش فيه خباطه، نعناع اليابس، التشيشه تاع المرمز، التشيشه تاع المرمز نديروها حنايا، هذا الكرافس، القزبر والنعناع، نديرو القزبر والنعناع والكرافس. النعناع ثاني جبنا النعناع للاتاي، نديرو منه للشوربه ونكملو منه للاتاي. المعدنوس les boulettes، الطاجين تاع الجلبان. عطيتكم مقتطفات في الليلة هذه نتاع اللي درناه، التشيشه تاع المرمز. حنا نديرو الحريره بالتشيشه تاع المرمز. وال hachoir درتو باه نرحي، بصح ما ننصحكمش بال hachoir ترحو فيه الخضرة ولا ترحو فيه خاطر علاه ما يخليلهاش كاع. انا كنت نصور، انا صحاب كنت نصور والكاميرا كانت مش تصور، درت كامل التوابل طوماطيش وانا نصحاب روحي راني نصور. هيا درت كلش في البسينه باه نخلط في البسينه، خاطر ما عنديش كيف نخلط في القصر. راني ندير في التوابل، قلت لكم كامل توابل لا الكمون اللي ما نديروهش في الشربه. شوفوا البنات هذه 40 هذه يديروها كي يموت الميت، يحسبوا له 40 يوم ويديروا له ماليه، يتفكروه كأنه ذكرى. درنا احنا في رمضان هذه، درناها في رمضان وما كاش الوقت عندنا باه مونطوه الدراري، خليته حتى من بعد كي كانوا قاعدين باه رجعوا مونطاوه ودرناه لكم باه تشوفوه وتكون لنا ذكرى معاكم ومع كاع سمحوا لي مانيش عارفه كيف نهضر، سمحوا لي مانيش عارفه كيف. الله يرحمها ويوسع عليها، يجعلها من ثمار الجنة ان شاء الله يا رب العالمين. يا رب صبرنا وصبر الامة يا ربي، الامة الاسلامية كامل يا ربي، يعطينا الصبر ويرحم موتانا يا ربي. دوك نديرها في القازار ونعطيها للكبيرة، راني درت في القازار وعطيتها للكبيرة تقليها وتوقف عليها. هاي تتكلف بها الكبيرة. هيا درنا deuxième plat، درنا طاجين جلبان ب les boulettes، راني ندوزن فيه. درت الطرف تاع الدجاج نحيت منه الصدور رحيتهم، ودرت الاطراف والقحاقيح والضلوع ثاني كملت درتهم للذراري، ودرت البصل والمعدنوس والملح والقرفه والفلفل الكحل الزنجبيل الكركم، قاعد نديرو في الطاجين في المرقه بيضاء، لازم نديرو لها هذو التوابل، الزيت. دوزنت كامل الحوايج هذو، هذا الفلفل الكحل القرفه، دوزنت كامل التوابل اللي راني قلت لكم عليهم، دوزنتهم كامل. دوك نعطيهم للصغيره تروح تقليهم. درت المعدنوس درت المعدنوس والبصله اللي بقات، البصل اللي رحيته درته في الصدور هذوك اللي رحيتهم، القرفه الفلفل الكحل. كيما دوزنت الطاجين ندوزن ثاني اللحم اللي درته. شوفوا الصدر تاع الدجاج ولا ال dinde، كي تحبوا ديروه les boulettes ديروا له، راني درت له شوية تاع les jambons باه يجي شوية حلو، خاطر عليه الدجاج شوية يجي صامت. درت زوج les cubes تاع jambon، ودرت شوفوا دوك تشوفوني كيف ندوزن هذاك les boulettes هذوك كيف ندوزن باه يجوا طريين وما يجوش. ندير حبه البيض، وشوفوا لازم كي تخلطوا ما ديروش كامل، خاطر هذو الحبات كبار، والحيوه في ال hachoir ترحي بزاف تخليه غير ماء. درت الروز 3 مغارف. شوفوا البنات les boulettes نتاع الصدر تاع الدجاج ولا تاع ال dinde، ديروا فيها الروز ما ديروش فيها الخبز، خاطر ليه تجي ثقيلة، وكي ديروا لها الروز تجي طرية. درت لها شوية تاع زيت باه تجي طرية. شوفوا البنات ديروا الزيت وديروا شوية تاع شحم باه يجي les boulettes من داخل ما تجوش يابسين. حنايا ندوزنهم دائما هكذا، ديروا لها كيما راه هكذا، تشوفوا les boulettes كيفاه يجوا حلوين تاع ال dinde ولا تاع الدجاج. نخلط كامل هذو، نخلط بيدي، المغرف ما تخلطليش، ونخلي ونروح وندوزن كامل كل les boulettes، كل اللحم كل الجلبان، نديرهم كامل يطيبوا مع بعضهم، خاطر ما عندهمش الروح، كل الجلبانه كل الدجاج يطيبوا كاع مع بعضهم بعض. راني خلطت كامل هذا جاتني شوية مايهه، وقلت لها شوفي كيف ندير لها، لازم من الطاجين من يدي للطاجين تقبض روحها. انا نقلو في اللحم في الدجاج مع الجلبانه باه يجي بنين. غيتقلي فيه مرت الصغير، نقلو فيه ومن بعدها نمرقوه، وما نمرقش بزاف، وندير les boulettes ونهفي عليه النار ونخليه يطيب باه يطيب على قرضه ويجي بنين. الشربه راها قريب وريتها لكمش، رميت كلش بارد في بارد، قليت اللحم ومن بعدها مرقت ورميت الشربه تاع الشيشة تاع المرمز. مازال ندير لها غير الفلفل، 2 قران فلفل، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. هاي طابت الشربه تاعنا، وما تاكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله، يعجلها صدقه مقبولة. انا درت في القازار و les boulettes تاعنا راهم وجدوا. هاي الطاجين تاعنا تاع الجلبان راه وجد، واللحم الحلو جابوا لنا قيد تفاح غير من بعد، وما لقاولناش، لقاولنا قيد تفاح رقيق هذا، قلت له معليش غير جيبو، وراني رميته، رميت ثاني ها طاب الطاجين تاعنا وكمل وجمر الطاجين تاعنا تاع الحلو. رميت التفاح دوكا يطيب غير شوية، كان الزبيب طايب والبرقوقه كامل طايبين، يكمل يطيب غير شوية، يعقد فيها ويكمل. كي كوطه درناها تاع الحلو، ودوكا مع العشوه راه قريب المغرب، راهم يمسحوا، هاي مرت الصغير تمسح، هاي تضرب مسحه على هاي بنت خويا جاية الكبيرة، هذا راها جات سرحت وجات، هاي داخله. ما ورينا لكمش كيف سقينا، ما عندناش كيفاه نورو لكم. هذا يرفد وهذا يحط. هذا الحلو راني وريت لكم طبسي منه كي وجد وبدينا نسقو. او طاجين الجلبان ثاني هما تاكلوا بالصحة والهنا ثاني. او البوراك تكلفت به بنتي، او الشيرات دار وحده دارت شلاضه وحده، واني نقطعو في الخبز. الخبز جا غير ما تاكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله. وشهيتكم في الجنة، وصحة اللي خدموه، وصحة اللي جابوه، وصحة اللي كلاوه، وصحة اللي تفرجوه. ان شاء الله ربي يهني اللي كامل اللي تفرجوا واللي خدموا، وصدقه اللي ماتوا ان شاء الله. وربي يهنينا ويغنينا ويعطينا ان شاء الله. يعجلها في ميزانات الحسنة، وان شاء الله لا يفرقنا ان شاء الله. ان شاء الله ربي يهنينا ان شاء الله، يهنينا احنا وليداتنا. وهذا البوراك كملته بنتي. او سلام وصحة عيدكم ان شاء الله، يتعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله، وصحة فطور اللي كلاوه.